عسلامة، أنا أسامة، مغروم برشا بال randonnée ونعمل ال activité هذه برشا. صحيح مش معروفة في تونس، مازلنا قاعدين ن rattraper في رواحنا باش نتعلموا يعني ال randonnée هذيا والكل. أنا وصحابي قاعدين نعملوا يعني في association باش نوليو ننظموا ال activité نتاع randonnée على قاعدة صحيحة في تونس. احنا عندنا page على الفيسبوك، ان شاء الله تولي association. احنا بلادنا فيها برشا كنوز، يعني لازم نستغلوها، واكثر كنز عنا في البلاد هذيا هو الطبيعة. ننصحكم باش تزوروها يعني بمنطقة منطقة، نتمتعوا أكثر بالصحاري متاع بلادنا وجبولاتها وديانها. تونس مزيانة برشا، عباد تجي من آخر الدنيا باش تتصور بحذنا لهنا وتعمل السياحة البيئية. هذاك علاش ننصحكم يعني باش تخرجوا وتشوفوا بلادكم.